عواقب المرء في أخراه مجهولة، والنفس عما جنت لا شك مسؤولة. يا نفس توبي فدار اللهو فانية حتما، وما هي للذات مجعولة. وكل نفس إلى الأخرى مسافرة، لكن على صفحة الأعناق محمولة. أرى النفوس من الآثام قد طهرت، لكن نفسي على الآثام مجبولة. وما أبرئ نفسي من غوايتها، كأنها من أجاج الجهل مغسولة. يا ليت شعري هل قلبي يحدثني بتوبة عند رب العرش مقبولة. فأدخل الباب باب العفو مرتديا، أثواب فضل على العورات مسدولة. وأنا أعيش قرير العين في دعة، منها حياتي بحسن الحظ موصولة. وأنا أرى الأهل والأبناء في سعة، فيدرك الكل من مولاه مأمولة. وأنا أرى العفو مقرونا بعافية، وعيشتي بالصفا والعز مكفولة. يا رب حقق بجاه المصطفى أملي، فإن نعماك للمضطر مبذولة.